هناك عدة طرق يستطيع الإنسان بها أن يستيقظ لصلاة الفجر. من ذلك أولا أن يضع منبهات، يتفق مع مؤذن المسجد، يقول جزاك الله خير هذا رقم هاتفي الجوال، بودي جزاك الله خير إذا أذنت جلست بين ذا والإقامة تتصل علي عدة مرات حتى أرد عليك، أو حتى أرسل لك رسالة أقول لك استيقظت، حتى ما تكلف عليه أيضا أنك كل مرة يتصل بك ونحو ذلك. أو تضع منبها آخر، تضع مثلا ساعة وتحاول أن تبعدها عنك ونحو ذلك. الأمر الثاني أن لا يثقل الإنسان في العشاء، لأن إذا ثقل في الأكل ثقل نومه تبعا لذلك. الأمر الثالث أن لا ينام متأخرا، والنوم متأخرا إذا أدى إلى تفويت صلاة الفجر فقد أدى إلى محرم، وبالتالي يكون السهر محرما. والنبي صلى الله عليه وسلم نهى عن السمر بعد صلاة العشاء كما في البخاري، والسمر يعني السهر بعد صلاة العشاء إلا في ملاعبة زوجة، محادثة زوجة، أو مسامرة ضيف، أو في شيء من شؤون المسلمين. أما إنسان يسهر يتابع مباراة ولا يتابع مسلسل أو يلعب يعني ورق وكوتشينة ونحو ذلك ثم يضيع الصلاة، فهذا لا يجوز بإجماع العلماء، ولا بد أنه ينام مبكرا، إضافة إلى أن ينام طاهرا، إضافة إلى أن يدعو الله تعالى قبل النوم. لا بد يا إخواني أن نعظم الصلاة. الله عز وجل لما ذكر المنافقين قال سبحانه وتعالى: وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. انتبه لا تكون ممن يقومون كسالى إلى الصلاة.